اجيو معايا نوريكم واحد la commande. صراحة la commande زوينه، la commande كبيره. دارها واحد السيد جا عندي المحل، هو كيكون في فقيه بن صالح ولد سلوان. تحية كبيرة لل client ديالنا وتحية كبيرة للمتابعين ديالي فقيه بن صالح وسلوان. la commande هي هذه اللي كتشوفوها امامكم، اللي شرا واحد البارفا ديال اميرات العرب، gel douche ديال اميرات العرب، بارفا ديال الشعر، هاد الشيتا ديال السنان، واحد جوج لصقات ديال البيت، دوزتهم قبل، هاد الكياسه، كريم مرطب، شي ربعه د الوانات ولا خمسة ديال الضفار، البروتين كوفي جرين، مورد الخدود، طبيعي و d'origine، واحد beauty blender، gel douche ديال ماليزيا، شرا منهم جوج، واحد ديال الكوك، واحد وقيله ديال التوت، شوية ديال العكار وشوية ديال ال gloss، parfum ديال الجسم شرا منها جوج، disque démaquillant 120 بياسه، qualité مزيانه، جوج ديال écran Sensilis، وحده invisible وحده teintée، sérum ديال الشعر ديال كيراتين، déodorant ديال الرجال، déodorant ديال النساء ماي واي، déodorant اخرى ديال النساء، واحد القلم Bourjois d'origine، هاد الكوما ديال كيديروا فيه gel douche وكيغسلوا به، حليب ديال تويكس، صباغه ديال الضفار، معجون اسنان ديال الفحم والكوك، معجون اخر ديال الفحم، كريم رائع ديال النعناع، كريم اخر ديال الورد، gommage Perfect، sérum المعجزة اثير، لصقه ديال الدوفي، كريم ديال اللبنة مع الصابونه هديه، gel douche ديال توليبا، شامبوان نينيكو، déodorant فوريا ديال المانيا، و déodorant اخرى درجال ديال نارتا. هذه la commande ديال السيد، ومازال كيزيد ليه في الحوايج، كيزيد ليه في البياسات. تبارك الله، اللهم بارك. شوفوا الناس اللي كيعرفوا يخسروا فلوسهم، وشوفوا الناس اللي كيعرفوا يتهلاو في العيالات ديالهم. زاد الصباغه ديال انيبريا، شامبوان ديال إلسيف للشعر المصبوغ، شرا جوج packs ديال اتير، واحد الرجال واحد النساء، فيه واميليو بي جيفونشي 212 VIP ديال النساء، فيه اميرات العرب، اسكادا، مونباغير. المهم la commande واعره. المهم هاد الساعة صراحة هديه من عندي، حيت شرا بزاف ديال les produits، وحده د النساء وهديه د الرجال، بصحة وراحه، يستاهل ما اكثر. هاد الساعة مع بسطام ديال الدراري الصغار حتى هي cadeau من عندي، زائد هاد البارفا ديال الدراري الصغار. المهم قال لي صوب لي شي box cadeau، نقصت les produits اللي كان عنده باش نصوبهم هنايا، وداك الشيء الاخر راه داه غير هكاك. صوبت لي واحد ال box بحال هذا واعر زوين كبير تبارك الله، طلع واعر، طلع واعر، بالصحة والراحه، يستاهل. شنو بان لكم؟ خليوا لي الاراء ديالكم في التعليق وقولوا لي كي جاكم la commande ديال السيد ديال فقيه بن صالح. هذه هي la commande، قديتها وصيبتها وبالصحه والراحه. كنتمنى تنال الاعجاب ديالو وتنال الاعجاب ديال الزوجة ديالو، والف مرحبا بكاع ال clients اللي كيجيو عندنا المحل وكاع ال clients اللي كيتواصلوا معنا. بوتيك مصطفى، بوتيك لكل المغاربه.